أنا المتعوب بس ما أقول حل ما عندي، بس الغير عنده حلول. ومن قد مالي واهس حتى ناقش ناس، أبين لهم مصدق الحكي الما معقول. غير اللي ينهضم يحكي أنا تأذيت يا ما أقول، واتفائل وقنع روحي بس شي يصير، قابل يمشي من يتفائل المشلول. ومو بس بقراري تراجعت مجبور، أنا إنسان عن أفكاره ما مسؤول. وما حسبالي هيك انضاع أثار النظرة عكس اللي يخطر على البال، ما يندل اللي يمشي وصافن على القاع. ومرات النفس موجود وأغرق وأنا بفراشي، ومرات أنسى وين البيت واندل غرفة انعاشي. وياه القلت واقف لي طلع واقف لي عالزلة، ومثل اللي يخجل من أهله إذا غلطان، هذا اللي بالمراية تمنى باوع له. واللي يحجون بالسر يمي ما يخافون، لأن ما عندي واحد حتى سولف لي.